السوق بهيمه. من السوق بهيمه. حاجة ما تنجمش تفهم فيهم برشا، donc كان انا باش نقعد نفسر لك حب لنا برشا وقت. صحيح، انا ما نفهمش في ال Porsche Panamera الحق. هاي كملي كملي على نادر غرمدري ولا وانت شبيك من عموما الكل حسيتك باهي c'est bon. كمل. هاي باللي كمل. بعد هذا الكل انا باش نقصوا طارق بثينه تكاي، كمل اللي بعد ونحيوا لي شوية stress امان s'il vous plaît اي. وفي الترتيب عنا زادة منال العمارة، قطوسة الفن التونسي، واللي هي عندها كرهبة محلاها و classe و chic، BM X6 بيضة، اللي تعبر على الرقة والحنية اللي عند منولة. منال عندها BM؟ في باليش. طلعت عندها BM. هاو انا ما في باليش. ها ولا في بالك عزيزتي، هاي جاتك الفرصة باش تولي معنا، جاتك الفرصة اليوم، جاتك الفرصة باش تعرف اللي منال عندها X6 بيضاء. يعيشك. انت مرحبا. و تعرفها ال X6 شنو مميزاتها ولا؟ لا، كان تحكي لي على مميزات ال X6. اركب مع منال، قاعدة تعمل بك دورة. علاه تعمل بي منال دورة؟ عندي راهو كرهبة الحمد لله. خاطر انا كي نراك نقول maximum تسوق بهيمة. نسوق بهيمة؟ لا، هو عندي ال permis ما نقصت. لا، هذيك خاطر انت كي تنحي ريحة الطابونة déjà اللي مازالت لاصقة فيك. نحي شنو؟ ريحة ريحة الطابونة. الطابونة. باهي، تجاوزنا الحدود، معناتها نوسعوا بيننا شوية، ما فهمتش عليه ولا سبين هذا. شكون هذي؟ rubrique اماني. شبيك متغشة انت؟ مش مغشة عزيزتي، انت مغشة. وشنو هي ريحة الطابونة ذي؟ هكا شميت ريحة الطابونة. هي وش بها الطابونة؟ انت في بالك ريحتها باش نستعار منها انا؟ انا قلت لك تستعار علي؟ مالك قلت لك حاجة قلت لك خايبة. تنحي ريحة الطابونة.